السلام عليكم خوتي طلبة أخواتي الطالبات، نلتقي في فيديو آخر. الهدف طبعا من هذا الفيديو هو لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال غاتراباج ديال لونغ اي تيرمينولوجي اللي كان سو فورم طبعا ديال كيوسار. دونك Maslow à travers a expliqué la motivation des travailleurs. Donc Maslow حسب واحد الكلمة هنايا شرح لا موتيفاسيون دو ترافاي. دونك بالنسبه لماسلو قال بان لا موتيفاسيون التحفيز ديال العمال مرتبط بشي حاجه اسمها البوزوان، شي حاجه اسمها الحاجه. اذا كل ما لبينا الحاجيات ديال العمال كل ما كانوا محفزين اكثر. والحاجيات على حساب ماسلو، هذا العالم اللي اسمه ماسلو، عملوا سو فورم دو بيراميد، سو فورم ديال واحد الهرم كيتسمى هرم الحاجيات حسب ماسلو. كتبدا من الحاجيات الاولانيين اللي هما لي بوزوان فيزيولوجيك، لي بوزوان دو سيكوريتي، لي بوزوان دابارتونونس، لي بوزوان ديستيم اي لي بوزوان داكومبليسمون. وانتينا ماشي طبعا، والهرم كيضيق علاش؟ لان اللي كيحقق الحاجيات الاولانيه، الحاجيات البيولوجيه ولا الفيزيولوجيه سهله، اللي كيحقق الحاجيات الأبد، ولكن اللي كيحقق الحاجيات الكبرى اللي كتحتاج شويش أن الواحد يكون شويش ميسور كيقلالو عليها هو هرم. وبالتالي ماسلو expliquer طبعا la motivation des travailleurs à travers le pyramide des besoins، le pyramide du besoin اللي هو طبعا question B اللي هو الجواب B. Quels sont les rôles économique de l'entreprise؟ شنو هما الادوار الاقتصاديه د لونتربريز؟ شنو هما الادوار الاقتصاديه؟ اي حاجه اقتصاديه اي حاجه ماشي اقتصاديه لا. سي اون unité de production. وي، هي وحده للانتاج، والانتاج هو مفهوم اقتصادي. سي un lieu d'épanouissement ou de frustration. non، هو مكان طبعا ديال التمتع وديال اكمال الذات اكسيتيرا. نو، هذه طبعا حاجه اخرى ماشي اقتصاديه. سي اون يونيتي دو ريبارتيسيون، هي وحده لتقسيم الثروه او لتوزيع الثروه. بما ان كاين توزيع الثروه اذا اقتصاد. اذا يونيتي دو برودكسيون، يونيتي دو ريبارتيسيون، سي اون يونيتي سوسيتال، هي وحده مجتمعاتيه، يعني الناس فيها اكسيتيرا، مجموعه من الناس، ماشي اقتصاد. اذا الجواب كاينه جوج، كاينه سي اون unité دو برودكسيون، والجواب سي اون unité دو ريبارتيسيون. qu'est-ce que le scientisme؟ ما هو مفهوم العلم؟ l'utilisation abusive des mathématiques dans l'économie، l'idée selon laquelle seule la science peut expliquer toute chose، ou là une école de pensée économique، ou là une secte. donc ما نساوش طبعا بان لو سيونتيزم هو ان كل حاجه هو ان اي حاجه ممكن تفهمها بالعلم. l'idée بان laquelle seule la science peut expliquer toute chose. كل حاجه كل حاجه كنربطوها بالعلم، كل حاجه كنفسروها، كل حاجه كنعطيوها، رغم ان طبعا كاينه شي امور طبعا دينيه ولا شي حاجه طبعا ما كنفسروهاش. اذا l'idée selon laquelle seule la science peut expliquer toute chose، هذا هو الجواب. il n'est de recherche que d'homme de qui cette sentence. il n'est de recherche que l'homme. la recherche هي الانسان، la recherche هو الناس، لا غيشيس هما الناس. شكون اللي قال؟ واش ادم سميث، واش جون بودان، كارل ماكس، ولا ماي زيدونغ؟ il n'est de recherche que de l'homme de qui cette sentence. بالنسبه لادم سميث ما قالش، بالنسبه لكارل ماكس جو سي با بالضبط هذا الجواب. لا كيسيون 4 جو سي با، ما عنديش فكرة بالضبط عليها، ولكن جو في شيرشي. اني دو ريشيس كو لوم، يعني الغنى الحقيقي هو الانسان. شكون اللي قالها؟ طبعا ساعه نجاوبكم. كي a parlé pour la première fois en France d'économie politique؟
اول واحد طبعا هضر على ليكونومي بوليتيك. طبعا هو سمى الكتاب ديالو تريتي دو ليكونومي بوليتيك. اول واحد هضر على كلمه ليكونومي بوليتيك سمى الكتاب تريتي دو ليكونومي بوليتيك، معالجه اقتصاد الدوله. طبعا هو أنطوان دو مون كريتيان. هاد أنطوان دو مون كريتيان هو اول واحد هضر على سكون ابل ليكونومي بوليتيك، او ما يسمى باقتصاد الدوله، اللي تحولت على يد المدرسه الكلاسيكيه لا سيونس ايكونوميك. لان لا سيونس ايكونوميك هو مفهوم جديد. المفهوم القديم كنا كنسميو دراسه او علم الاقتصاد كان كيتسمى ليكونومي بوليتيك. طبعا اول واحد استعمل ليكونومي بوليتيك هو أنطوان دو مونتكريتيان. Parmi les types d'anticipation que peuvent avoir les agents économiques, laquelle n'est pas une anticipation. ملي كنقولوا anticipation هو التوقع او التشجيع. anticiper شي حاجه c'est une anticipation. Parmi les types d'anticipation que peuvent avoir les agents économiques, اللي ممكن ان تكون عند les agents économiques. شنو هما هاد لي anticipation؟ واش l'anticipation extrapolatif ولا l'anticipation rationnelle؟ حنا دائما في الاقتصاد كنهضروا على l'anticipation التوقع العقلاني او التحفيز العقلاني، l'anticipation rationnelle. l'anticipation rationnelle اختي ولا خي؟ طبعا حنا قلنا l'anticipation rationnelle، هذا هو الجواب. en économie les problèmes centrales est في الاقتصاد شنو هما المشاكل الكبرى؟ واش لا لوكاسيون دي ريسورس، لا غارتي، لا كونسوماسيون، لا برودكسيون؟ لا كونسوماسيون لا برودكسيون هادو عمليات اقتصاديه وليس مشاكل. المشاكل الاقتصاديه هي الندره لا غارتي و لا لوكاسيون دي ريسورس اللي هو التخصيص ديال الموارد او تخصيص الامثل الموارد. لا لوبتيمي لا لوكاسيون اوبتيمال دي ريسورس. لا لوكاسيون دي ريسورس ممكن نسميها انا لا لوكاسيون اوبتيمال دي ريسورس. علاش؟ لان كاينه الندره. اذا لا غارتي et la location des ressources بجوجهم يعتبروا أجوبة بالنسبة لسبعة. 8. Indique ici de ceux que n'est pas un facteur de production. عوامل الإنتاج هما عبارة عن إيش؟ لي فاكتور دو برودكسيون هما طبعا اليد العاملة والمال، لي ماشين، المواد الطبيعية، داكشي كامل كيتسمى عوامل الإنتاج. إذا لو كابيتال، لو ترافاي، ان بوتي بانكير، ان بري بانكير، لا تير. غنعاود طبعا. indique ici de ce qui n'est pas un facteur de production. شنو هو اللي ماشي ان فاكتور دو برودكسيون؟ شنو هو ماشي عامل انتاجي؟ اذا لو كابيتال لو ترافاي بجوج بهم داخلين، لو ترافاي لو كابيتال بجوج بهم داخلين. لا تير واش هو سي ان فاكتور دو برودكسيون؟ واش هو سي ان فاكتور دو برودكسيون؟ طبعا ملي كنقولوا لي فاكتور دو برودكسيون كاينه لي فاكتور هيومان، عوامل بشريه intellectuel et physique، كاين عوامل طبيعيه لي فاكتور ناتورال فحال المياه، الغابات، اكسيتيرا، وكاين اوتر فاكتور. بالنسبه لو كابيتال اي لو ترافاي داخله ان بري بانكير هو لو كابيتال، ان بري بانكير لا طبعا هذاك هو اللي خصك تشرط عليه، ولا تير طبعا عامل من عوامل الانتاج. اذا الوحيد اللي ماشي عامل من عوامل الانتاج هو السلف، لان ديجا حنا كنسميوه le capital, mais quand c'est mieux chez un prêt. L'idée de relance d'économie par le déficit du budget de l'État est-il? L'idée de relance de l'économie par le déficit du budget de l'État est-il? Donc الفكرة أن الاقتصاد يتغالونسا، الفكرة أن الاقتصاد يزيد شوية ولكن بالعجز في الميزانية، ان الميزانيه نزيدو نسلفو شويش باش نغالونسيو باش ندفعو بالاقتصاد. هذه طبعا الفكره ديال جون ماينار كينز اللي هو طبعا مؤسس الماكرو اقتصادي او الاقتصاد الكلي. طبعا هذه الفكره ديال جون ماينار كينز طبعا سي ماشي دافيد ريكاردو، ماشي سميث، وماشي كارل ماركس. هو اللي هضر على اي فكره فيها الماكرو اقتصادي او الاقتصاد الكلي كينز هو اللي موراه. صافي. Comment définir l'entreprise؟ كيفاش تعرف l'entreprise؟ كيفاش ممكن تعرف l'entreprise؟
L'entreprise est un organe économique et politique, créateur de richesses. L'entreprise produit des biens et services en combinant du travail et des capitaux. L'entreprise produit des services à destination des ménages. L'entreprise كتنتج الخدمات اللي كتعطى للميناج ماشي ضروري لان l'entreprise ممكن تنتج الخدمات وممكن تنتج السلع ماشي ضروري ان الميناج ممكن تعطيهم لي زونتربريز اخرين ممكن تعطيهم للدوله ممكن تعطيهم للجمعيات اذا طبعا جواب سي غنحيدوه l'entreprise est un organe économique هو فاعل اقتصادي هو عضو اقتصادي et politique créateur de richesses. L'entreprise est un organe économique et politique. طبعا politique لا. هو créateur de richesses ولكن ماشي un organe politique. الشركة c'est un organe économique. Ce n'est pas un organe politique. إذا l'entreprise تنتج السلع والخدمات بواحد لا كومبينيزون بواحد التوليفة ديال لو كابيتال et le travail. طبعا الجواب ديالنا هو ب. La consommation se définit comme la consommation ممكن أن نعرفها ك شنو هو الاستهلاك la conservation des biens et services هذا الادخار la conservation هي الادخار هذا ماشي استهلاك destruction des biens et services يعني ملي كنقولوا لا destruction يعني ما بقاوش la protection des biens et services non aucune réponse n'est juste non la destruction des biens et services la consommation هي la destruction هي عملية التلف ديال السلع والخدمات يعني السلعة ولا الخدمة ملي كتستعملها كنقوموا بعملية لا ديستركسيون العكس ديال لا كرياسيون لا كرياسيون هي أننا كنشئوها هو أننا كنصنعوها لا ديستركسيون لا كنستهلكوها Les trois éléments fondamentaux de l'activité économique sont العناصر الأساسية ديال كل نشاط الاقتصادي واش هو production consommation inflation épargne commerce concurrence ou la production, revenu, consommation. Donc les trois éléments fondamentaux de l'activité économique sont épargne, commerce extérieur, concurrence. الادخار التجارة الخارجية المنافسة. commerce التجارة investissement الاستثمار inflation التضخم. production, consommation, inflation. production الإنتاج consommation الاستهلاك inflation التضخم. production revenu consommation الانتاج والدخل والاستهلاك طبعا نركزوا مزيان ملي كنقولوا لاكتيفيتي ايكونوميك ليبارين هو الادخار سي اون اكتيفيتي صحيح كوميرس اكستيريور كوميرس هو عباره عن تجاره سي اون اكتيفيتي نشاط لا كونكورونس المنافسه ماشي اكتيفيتي التضخم ماشي اكتيفيتي الكوميرس انفستيسمون بجوجهم اكتيفيتي برودكسيون كونسوماسيون وي برودكسيون كونسوماسيون ولكن انفلاسيون ماشي اكتيفيتي برودكسيون ريفوني كونسوماسيون برودكسيون اكتيفيتي كونسوماسيون اكتيفيتي ريفوني نو ريفوني سي ان تيرم ريفوني هو مفهوم سي ان نوسيون ايكونوميك ومفهوم اقتصادي وليس اكتيفيتي ايكونوميك لان لاكتيفيتي ايكونوميك اللي كتعطيك الريفوني كمثال هو كمثال لا برودكسيون هو كمثال لا لوكاسيون كاينه دي زاكتيفيتي اللي كيعطيو لك الريفوني وانما الريفوني في حد ذاته ماشي اكتيفيتي لانفلاسيون في حد ذاته ماشي اكتيفيتي كاينه دي زاكتيفيتي كمثال ان الدوله تدخل فلوس بزاف هذه طبعا غتسبب لانفلاسيون هو ان لا ماس مونيتير الكتله النقديه كتزاد في المغرب كمثال غادي تؤدي للتضخم يعني الارتفاع العام في الاسعار جو سي با الجواب د 12 بكل صراحه لان كاينه دي شوز طبعا ما بيناش ايبارن كوميرس اكستيريور لان خصوصا ان قال لك لي 3 زيليمون فوندامونتو نورمالمون فيه دو شوز فيه برودكسيون كونسوماسيون هادو بجوج بهم ضروري خصهم يكونوا ولكن واش ريفوني معاهم انا داك دي هو اللي شويش دي هو اللي قريب ولكن الريفوني علاش منزل تماك لان الريفوني جو سي با الريفوني سو ني با اون اكتيفيتي ايكونوميك الريفوني سي ان تيرم ولا سي ان نوسيون ايكونوميك سو ني با اون اكتيفيتي وبالتالي طبعا نتمنى طبعا هادشي يكون واضح خوتي وطبعا اذا كانت شي حاجه طبعا ديوها لي في التعليق نسالكم دعاء خوتي وما تنساوناش من خالص الدعاء ديالكم نتمنى لكم التوفيق خوتي في لي موديل ديالكم كاملين ونتلاقاو طبعا ان شاء الله في فيديو لاحق في موديل لاحق